لذلك يقول الإمام الكاظم أو الباقر عليه السلام في الوسائل الموجودة في باب الوضوء ظاهرا الطهارة أو أبواب الصلاة، ذكر صاحب الوسائل: أعظم طهور للصلاة الولاية. أعظم طهور، مو الوضوء، أعظم طهور. نعم نعم، رواية موجودة. أعظم طهور للصلاة هي الولاية، وإلا هي الصلاة استغفر يعني الصلاة بدون ولاية مو طاهرة هي نص موجود في روايات باب الوسائل. أنا لكي يبين عظمة الإيمان والشهادة الثالثة، في روايات باب الوسائل، صاحب الوسائل في كتاب الصلاة، في كتاب الصلاة، في كتاب الصلاة، باب التشهد في الصلاة، باب التشهد في الصلاة، باب التشهد في الصلاة. الراوي يسأل الإمام: ماذا أقول في التشهد؟ قال: أدنى ما أدنى، مو أعلى، أدنى. أدنى لو أعلى، أدنى مو دني، مو دني، شنو؟ أدنى. أدنى ما يجزيك في الصلاة شهادتين. أدنى يعني أعلى تريد شيء آخر، تريد أعلى، تريد أعلى، ما تريد أعلى لا تريد، أنت وحظك، أنت وحظك بعد. أدنى ما يجزيك في التشهد، مو أعلى، أعلى شيء آخر، اقعد انتبه، أي أعلى شيء آخر. هذا الرواية موجودة في الوسائل في باب التشهد في الصلاة. أدنى ما يجزيك في الصلاة. أيضا يسأل الإمام: هل في التشهد شيء مؤقت، يعني حقيقة شرعية خاصة بباب الصلاة تختلف عن التشهد في باب الإيمان اللي هو أساس الدين؟ قال: لا، ليس في التشهد شيء مؤقت، يعني حقيقة شرعية للشرع في التشهد في الصلاة تختلف عن التشهد في الإيمان. نفس التشهد اللي في الإيمان في الدين هو نفس التشهد اللي في الصلاة. ما عندنا حقيقتين شرعيتين، واحدة في باب الإيمان واحدة في باب الصلاة. هي في باب الإقامة والأذان والصلاة وتعقيبات الصلاة وتلقين الميت وصلاة الميت والوصية وخطبة النكاح وخطبة صلاة الجمعة. هي تشهد، هو حقيقة واحدة شرعية، إما حياة الدين أو كذا. قال: ماذا أقول؟ قال: قل أحسن ما علمت. حسن ما علمت أو أحسن أو ما علمت. قال: قل أحسن ما علمت، يعني ما علمت من المعتقدات. بالله عليك، هو في هناك أعظم من الشهادة الثالثة؟ نص هذا في باب الصلاة، نص ثانية في صحيحة الحلبي، يعني نص ثالث، كله في باب الصلاة. صحيحة الحلبي في باب الصلاة يقول: أذكر أسماء الأئمة في الصلاة؟ قال: نعم أجملهم. يقول آل محمد، الأئمة الطاهرين أجملهم. على ضوء العلام الحلي يفتي بالشهادة الثالثة في تشهد الصلاة وفي الصلاة. العلام الحلي في كتابه منتهى المطلب، مو في بحث التشهد، في باب استثناء الشهادة الثالثة عن الكلام الآدمي. هذا مو كلام آدمي، هذا كلام رباني. الشهادة الثالثة في منتهى المطلب، العلامة الحلي فحل الفحول رحمة الله عليه. طبعا الشيخ المفيد لا، إلى الاستحباب. الوجوب بلحاظ قلنا مرة واحدة في العمر. لا، الكلام الحين كلامنا مع التسالم الإمامية، احنا مع التسالمات نتحرك على طبق التسالمات والضروريات. الشيخ المفيد أفتى بها طبعا، هاي صحيحة الحلبي. الصدوق أفتى بها في الفقيه، أورد أفتى بها. والشيخ الطوسي في التهذيب أيضا بنى عليها. 4 فحول من الكبار علماء الإمامية.